السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما معكم حب السوالم من السوق الغنمي، سوق الحولي ان شاء الله. نشوفوا معكم الحولي والحوليه ان شاء الله. النعجه نديرو معكم دورة ان شاء الله في السوق، وشنو كاين في السوق، ونقول لكم الاسعار ان شاء الله والاثمنه اللي كاينه. عطيات 64، هادو عطيات 64 الف ريال، 3200 درهم. ماشي كزينه في اليدين، الزيمه لا كانت في الرجلين، عندنا دواء هذا خاص بالكزينه. شكون اللي عنده الفاسر داخلين، شكون اللي عنده الفاسر خارجين، يقول لي اعطيني الدواء تاع البواسير. واللي بغى يعبر السكر راه العبار عنده les valises. الحمراء هذا عاطينا 74، قال بغي يبيع 74 قال. قدامو كيضروه كيوجعوها ديال القدام، ها هي ديال القدام هذه. شكون اللي عنده الفاسر بغي يسلم عنده، قال لهم 74 بزاف اخوتي. شكون اللي 74. عنده الكزيمه، عندنا الدواء تاع ليك من عند الله عز وجل. عطيات 64 تمام. اللي عنده المعدة مريضه، المصران مريض. عطيات 64 قال. البروديه والظهر، ها هي الدهنه ديالي غردم، الدهنه ديالي غردم هذه كتخدم المبروده، ماساج ما كتكل ما كتشرب، الانسان كيدهن بها. ها واحد الجريدة من عندي، لا عندك شي شوية ديال الشقيقة والرواح دهن بها، كتخرج الشقيقة دهن بها. كل منكم قبيلة كيضروا، كل منكم كيوجهوا الركاب ديالو. هذه ديال البرودة وما كتسوى غير 10 دراهم القرعة، كيضرك ظهرك، ها هي 1000 ريال القرعة. البرودة والظهر والروماتيزم، الى على البروديه دهن بها، garantie هذه 1000 فرنك القريعه، 10 دراهم، 1000 فرنك، وكنفرقوا عليها l'adresse ديالنا وتليفوننا وعنواننا. ولا ديها من عندي تشكرني عليها، الناس راه كيجيبوا الخاوي، والله العظيم هادو راه جابهم الراجل مع الصباح الساعة عندنا السيمانة الفايدة، جاب الخاوي قال لك اعطيني العامر ديال البرودة والظهر، ها هي ماساج ما كتكل ما كتشرب، العمل زي مرحبا. البرودة والظهر والروماتيزم والفتع وال claquage، اللي عنده القطعان ديال اللحم، ها هي ديال البرودة الرجال، هاي يضرك ظهرك دهن بها. عندك امك مع باك يتشكوا من البرودة دهن بها، عندك ال sciatique الفتع ال claquage دهن بهادي، كيضرك ظهرك كيوجعوك الركابي ديالك دهن بهادي، عندك ال sciatique دهن بهادي، الظهر ديالك عيان دهن بهادي، عندك التغرسيل فيه دهن بهادي. الراجل من الرجال اللي صحاف بركابي كيوطع على قدامو بحال كيوطع على الشوك. دخلت عليكم عبد الله الى ما دي من هذه الفتوح ديالها 10 دراهم، واللي بغى يجرب 1000 فرنك القرعة. هاك اخويا، ها واحد غرام، ها واحد غرام، 1000 فرنك القريعه، 10 دراهم، 1000 فرنك دهن بها دابا شكرني عليها. هاك القريعه، ها l'adresse ديالي، ها التليفون ديالي، الله يغلبنا عليك بالشيبه. البرودة والظهر والروماتيز، هذه pommade massage كتجي من الخارج، كتجي من نيجيريا، هذه كتمشي الدم وتسرح العروق. 1000 فرنك اخويا القرعة، بغيت تجرب هاك القريعه، ها هي محلولة، غير كي القريعه راه هي كتسوى 10 دراهم. 10 ريال. 1000 فرنك هذه 10 دراهم، على l'adresse ديالنا، ها التليفون ديالنا، الله يشافيك ويعافيك. تالي انت شحال وصلوك؟ تبارك الله، سلعة زوينة، 78 ريال، الله يسهل عليك. هذه الدهنه ديال العقرب ديالي غرب هذا صالحه البرودة والظهر مرقد، قلعة. وال claquage massage. الله يسهلك، شد شد معاك. اعمل منها غرام ودهن بها البلاصة اللي كتضر، راه تلقى عليها الراحة. واللي بغى يجرب على حسب الشقيقة والرواح والروماتيزم، ها واحد الغرام من عندي، بسم الله، حك ودهن مع راسك. الا عندك الشقيقة الرواح يضرك ظهرك يوجعوك ركابيك، هاك اخويا. ها واحد الغرام، شم غير الريحة ديالها كي دايرة. اسهل المولاي يبيع باش بغا. بوزلوم ها هي كتجي من الخارج، هذه كتمشي الدم، كتسرح العروق. البلد منين كتجي؟ نيجيريا. هذا معطي 100,000 اخوتي. كلشي مكتوب لها هنا الماكيه، خدامه المفاصل، 100,000. ديال البشر خدامه. باغي في 100,000، عطي 80، باغي في 100,000 عفوا. خدامه هنا على مستوى الظهر اللي يضرك، والقطعان ديال اللحم وداك العرق ديال بوزل فرانك ماساج. بسم الله. غادي يكون اول جمع، الجموع الكبير على صفة الله، الجموع الصغير اول جمع. كيضرك ظهرك، دهن بها عندك. الله يرحم خوتي الكرام، الله يرحم الشتا اللي كتصب دابا، الله ينزل علينا الرحمة ديالو. داكشي على السوق خاوي، الناس راه شي روس من الشتا كاينه السوق، الناس ما جاوش. كاين الناس اللي محتاجه باغا تبيع على السلعة ديالها كتفرج فيها. الله يدير خير. حد عيط لك كي تم في دارك ولا نحاول. هذه غير لا تغير، هذه الانسان غير ديال الكبار كاينين، والمراة اللي عندها الوليدات الصغار كيقولوا في الفراش، اللي كتضر وترسى كتقول ديال البولاد اللي مريضه. هذه باش نشوفوا معاكم السوق ديال العودان، ديال الكراول، ديال هاد سوق الحمير حاجة البغال. كرمكم الله. هذا خاص بالكزيمه، المراة اللي عندها الكزيمه، الراجل اللي عنده الكزيمه. الشتا كتصب، الناس كتغطي في السلعة ديالها. واللي يعطيني الدواء تاع كتغطي الحولي. البواسير، واللي بغى يهبط دوكا ولا ما عندوش. سوق الحمير والبغال كما كتشوفوا هادشي اللي كاين، ديال الوالدين. ما داخل السلعة ما داخلاش. العرضة ديال ميرو كانوا اللي كيسول على الشهرة ديال الزاكوار. الله يرحمنا ان شاء الله. الشتا كتصب دابا. اما هذه ديال العيد. تمشوا الناس كتغطي السلعة ديالها، الشتا كتصب، الله يرحمنا. كانوا مرض، اللي عنده الحساسية واللي عنده التنظيم، هذه قال الظهر الكتاف. شوفوا خوتي دائما معكم حد السوالم. خد على اللحم عرق بوزلوم، هذه كيضرك. سوق الحولي والحوليه. الركابي ديالك دهن بها عندك السياتيك بوزلوم، ها هي ديال السياتيك وبوزلوم. واضح شوية ديال الشتا، السوق خوا، بقاو غير الغنيمات ولا بقاو. كتشوف الناس مغطي الغنم ديالها ديال الشتا. تبارك الله خير هذا. تتزول العش ديال الغرب ولا الظهر ديالك كيضرك من قديم الحال، دهن بها. الا يوجعوك الركابي ديالك دهن بها، الا عندك السياتيك دهن بها، الا عندك الفتح 10. واس محمد. اعمل منها غرام ودهن بها. 86 كاين بجوج. هذا 286 سمعتوه منكم. هذا معطي 100,000، هذا معطي 100,000، باقي ما باغيش يبيع، قال عطوني 100. معطيني 86 قال هو. سنان الحليب سردي كل سنان الحليب مرقد قلعة السراغ كلهم.